السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ عساكم بخير، وياكم عبد الله حجازي بفيديو جديد. جول ولعة إثارة ومتعة، وينهم يلا عشاق السرعة؟ حجازي صابك يشد أعصابك، 24 على 7 24 على 7. طبعا شكر جدا خاص للرابر MC ليجو اللي سوالي الاغنيه مال المقدمه اللي سمعتوها. طبعا واللي اتمنى منكم ان انتم تدعمون هذا الشاب الموهوب من خلال اشتراك بقناته على اليوتيوب بالرابط اللي موجود بالوصف، واللي عجبه خليه يترك تعليق بالقناه مالته ان هو من طرف عبد الله حجازي. هسه خلينا نبدا الفيديو. طبعا بحكم شغلي اني يصير يومي طويل بين المصلح، بين ما اشتري اغراض، بين ما اغسل يعني يوم جدا شاق بالنسبه لي. وخليكم وياي بهذا الفلوج حتى تتعرفون على يومي من الصبح لحد بالليل. اكو ناس اللي هم اول مره يتفرجون الفيديوهات مالتي، او اللي هم يعني ما متابعين وما يعرفون اني شنو المحتوى اللي اقدمه، يسالون اوكي شنو الفائده من هذا الفيديو؟ طبعا هو انه الهدف الاول فيديو ترفيهي، واحد يتفرج يستمتع يقضي وقت بالفيديو، واحتمال هم يستفاد له من فد معلومه، فد شغله هو كان يريد يسويها او الى اخره. اني شغلي بالسيارات، والقناه هاي او صفحه الفيسبوك مالتي اللي ممكن تتفرجون عليها الفيديو هسه، لو تتفرجون الفيديو من على اليوتيوب، تقدم فيديوهات عن حياتي اليوميه بشغلي او بحياتي اليوميه العاديه او الى اخره، كل شيء يتعلق بحياتي او بشغلي هنا بامريكا. السبب انه انا هاي هوايتي وهذا الشيء اني احب اسويه. اول شيء حسوي هذا اليوم حاخذ هذا الوحش الالماني، احكي لكم عنها على السريع. هاي محركها 2000 سي سي توربو، السياره نشطه وكلش حلوه، بس بها مشكله الدرايف شفتات مالتها خربانه، او بالانجليزي يصلحوا له سي في اكسل او درايف شافت. طبعا لان السياره سحب امامي، فدائما السيارات السحب الامامي يخرب بها الدرايف شافت. السياره طبعا نظيفه، بها بس هاي الطخه من هنا هيجي، بس البادي مالتها كلش حلو. هاي السياره يسموها 1 اونر. 1 اونر بمعنى انه مالك واحد الها، بس اشتراها بموديل 2006 وبعدين من قرر يبدلها. المعرض اللي باع للسيارة او اللي بدل من خلال السيارة وداها للمزاد بسبب موضوع الدرايف شيفت، وزائدا بها تشيك انجن، وزائدا التكييف مالتها ما يشتغل. فهسه راح نروح للفيتر نشوف شنو التشيك انجن، ونشوف ليش التكييف ما يشتغل، ونصلح الدرايف شيفت. طبعا جبت الغله الصباحي، هذا مشروب طاقه، بس الحلو بيه 0 كالوري، 0 شوجر، ما بي شكر، ما بي اي سعرات حراريه، مجرد طاقه. الحلو بهاي الباسات سياره كلش نشطه لان محركها 2000 توربو. هسه راح اكبس بيها وخلينا نشوف السرعه مالتها. يعني تسارعها بالنسبه لسياره صالون كلش حلوه، خصوصا هي مو كلش حديثه، هي موديل 2006. من الصفر لل60 ما تحس انه انت سياره بدها تتعذب، يلا لا، بيها نشاط وبيها عزم كلش حلو. وصلت هسه الفيتر، منتظر بس يخلص عند هاي السياره، بدي اريد يكملها حتى نبدي نشتغل على السياره مالتي. هاي طبعا الدرايف شيفتات اللي انا جبتها، الصفحتين اليمنى واليسرى، هذني طبعا مستعملات بس ما بيها شيء. يعني تشوفوهن البوت هذا يصحوا له، البوت ما بيه شيء، ما متشلعه، ما بيها تسريب، فيعني المفروض انه تكون شغاله وزينه. هنا نحن نلتجئ للقطع المستخدمه، السبب انه القطع المستخدمه تجي ربع سعر القطع الجديده، مرات نص السعر، على حسب شنو هي القطعه، وتكون ممكن تكون كفاءتها بنسبه 80%. شنو هذا؟ ايه، وتكون كفاءه هاي القطع يعني اغلب الاحيان 80%. شنو السبب؟ السبب انه هذول اهل قطع الغيار، السيارات من تندعم، اللي ماشيه بالشارع من تنضرب ياخذوها يفسخوها ويبيعون قطع الغيار مالتها. وطبعا السياره اذا تكون بدها تمشي بالشارع معناها ان القطعه اللي بيها باغلب الوقت سليمه. يعني احنا مرات نجيب القطعه حتى من تطلع مثلا مو زينه او تطلع خربانه، عادي يرجعوها ويبدلون لنا اياها بوحده ثانيه. فلذلك الواحد ياخذ قطعه مستعمله مطمن، همينه كشغل انت موفر بالشغل مالتك، زائد القطعه تكون اصليه لان هي كانت بالسياره قبل لا تنضرب، مو قطعه تجاريه، وتكون بنفس الوقت كفاءتها عاليه. رفعنا السياره، واول شيء راح نبدله بيها الدرايف شيفت. طبعا فولكس واجن لازم تضوجك. ليش حاطين قفل يعني من هذا؟ ما اعرف يعني شنو الفائده؟ يعني يلا قل لي يلا. راح ينباق يعني ايش يبوقه يعني؟ اي والله راح ينباق الويل. لا قفل وفوقها قفل وفوقها كفر يعني صدق يعني ترى باسات يعني. ليش تشتري سياره؟ ما ادري والله. نفس السؤال اساله نروح. ليش تشتري سياره يعني؟ ايش قد تاخذ عليها هاي فتحه الكفر؟ يعني بس فتحه الكفر راح اشبك عليها يعني فرقه بيدور. اوف. شنو هاي؟ بقول لك الكفر مالي زين اوكي، شنو الفائده مال هذا الكفر؟ منظر، يعني هو هيك منظره ما حلو، وغير شيء محافظ على البرد.
يعني هناك تعرف السيارات بألمانيا يعني حتى بهاي يفكرون؟ طبعا السيارات بألمانيا هاي تزنجر، بس هي هاي بأمريكا سوى لأن الموديل يعني اول مره كنت اشتري بها باسات دخلت شلون افتح الصندوق؟ ادور على الدقمه ماكو، ادور تعال فتحت اليوتيوب طلع هيك الصندوق ينفتح. اي والله هيك انفتح مع الصندوق ما شاء الله تقول غرفه نوم. ما حد قاعد فيه. اي نظيف وريحته شوف ريحته، اول مره اشم صندوق ريحته طيبه صدق يعني مال الشركه. نظيف. هذا السبير منازل يعني السياره صعد سعرها 5 اوراق والله صدق منازل. ايه على الجد بعد بيت منازل. هاي بالعراق من يسوون اعلان مال سياره يقول لك سبير منازل، يعني ليش والله ما تدري. فتحنا التايرات طبعا البريك ممتاز، يعني هذا بيش قد ضياع فد 80% مو؟ اي هذا بروح هذا راح يعني جديد استخدامه جديد. والحلو الروتر اصلي يعني وما بيها رجه ما بيها هذا رجه، ويا السيارات سبحان صدق يعني سواقتها كلش متعه روعه. والباور بيها كلش حلو صحيح يعني تربو. والله دوج تشارجر انا مره واقف على الشارع يعني حرقها ذاك انا اسمع الصوت. انا براحتي انا طلعت اي تربو لان عندك عزم قوي بس هو بالمعدل طلعت. اي بالمعدل اي محرك اكبر محرك اكبر وما طلع اي مضبوط. راسه قام يفور. هذا الاكسل القديم. الاكسل القديم شلون تعرف يخرب؟ يا اما هذا البوت ينقلع من مكانه يا اما يقوم الى يقدهم مثل ما تشوفوا من يعني بالعراق يسموها اللاستيكه مال درايف شيفت. اللاستيكه هذا ممليك ما بي شيء اللي جبناه احنا فمبين ان هو يعني مبين الموضوع انظف. نعم. احنا بس قول لي دهن هذا الجير وقع. هاي طريقه فنيه يعني اللي هو اصلا ما يوقع. لا هو سيارات ما يوقع يعني مو طريقه فنيه. لا مو طريقة. يعني ما راح تشرجنا عليه. لا ما اوكي. ماكو اكسترا تشارج. لا راح نترك ضياء والتصليح ونروح نجيب غدا لين لا مترايقين ولا متغدين وانا بديت ادوخ هيك اسوي. فلازم وجبه حنينه حتى واحد يستعيد نشاطه. طبعا عندي سياره صديق مالك انضربت اندعمت ذاك اليوم موستنج وللاسف الباب قامت ما تنفتح. فاليوم هو بما انه اني يعني كلش رشيق وما اقدر اقمز من هاي الجامه فهو اللي راح يقمز من هاي الجامه اليوم. يلا خلينا نشوف. هلا عشت يا سلام. هاي الجريمه اللي صارت من مطعم ابو رشيد بقت بس بقايا كلها اكلت والكراسي فرغت الباور صعد. ها حج عجبك الاكل؟ 100%. ممتاز. ضياء رجع راسا ضياء قمز على درايم شيف دي كامله صح شوف كلها ابتسمت هذا الامور طيبه كلها مورفين. طبعا اغلب سيارات الفولكس واجن جبتها مشتغل بيها تشيك انجن بسبب انه الصوندات فالته. يعني عندكم مثلا هاي الهوز هم هنا يصحون هذا من يفلت يشغل بالسياره تشيك انجن انه اكو غلط بالهوائيات مال السياره. فهسه راح نحطها على الجهاز نشوف اذا دا يقرا الجهاز اكو خلل بالهوائيات معناها بسبب هذا الفلتان اللي صاير هنا. هذا الجهاز زين هذا كل شيء يطلع الجهاز. طبعا السياره كانت شركه بي ام دبليو هي اللي بايعتها بالمزاد. معرض اسمه كوني بي ام دبليو فهم الظاهر اصحابها القدماء رايحين مشترين بي ام جديده ومبدلين هاي السياره. هسه حطينا الاسكان خلينا نشوف شنو المشكله اللي بيها. كانوا اصدقائها اصحاب هاي السياره ناس مرتبين معتنين بيها معتنين بالسياره مسوين السيرف الصحيح. انجي هو هذا هسه اللي لقيناه فالت تمام. اتوقع منهم هذا. طبعا هسه احنا نقدر شو نسوي؟ نرستها كلير كونتينيو. احنا هسه حترست كل الكودات اللي بيها. يصير يقول لك يس. نقعد هاي الصونده ونشوف شو يصير. نقعد هسه الصونده بالمضبوط لازم 100% تقعد. لان هاي السيارات نحسب الهوائيات. اي سياره تربو نحسب الهوائيات ترى. اكيد يعني هو ضغط مو مال الضغط يطلع. ما قاعده تعدل بعدها. تمام. هاي الصوندات مال التربو اللي جوا. كل شيء تمام. متاكد؟ متاكد كل شيء تمام. حلو. كل شيء عندك. هسه شوف لي التكييف. هاي السياره طلع ما بها غاز لذلك التكييف ما دا يشتغل. كملت السياره طلعت بها تراي ماكو صوت بالدرايم شيفت. تكييف ثلاجه
التشيك انجن طفى، بقى بس نبولش الضوئيات الاماميه. اول شيء راح نبدي بالويت ساندنج اللي هو شو يصحوا للويت ساندنج بالعراق؟ كاغجام. كاغجام بس زين بعدنا نتذكر الاسم. صار لك كم سنه هنا ضياء؟ انا طالع من العراق من 97. من 7. زين عرفت الكاغجام. زين من اسمه. شو يسموه بالاردن بما انك كنت بالاردن؟ ورق قزاز. ورق قزاز؟ سبحان الله كل بلد لها تسمية. اول ما جيت للاردن ويحكون ورق قزاز ايش فيهم دول ايش يقولون؟ يقولون دول. وين ارتحيت بالشغل اكثر مكان؟ بالعراق. بالعراق ماكو مثل العراق حجي. ما تحس بقيمته بس مثل بس هسه الوضع خربان. صحيح. نقدر نقيسه على ايام قبل. ايام قبل. هذا الشكل القلاب النهائي، شوف شلون طلع. يعني ابو لمعه طلع. ابو لمعه. هذا الضوء بالصفحه الثانيه. شوف شلون مغوش، شلون وسخ. طبعا هذا من كاغجام تغوش اكثر، بس هو اصلا كان مغوش ووسخ. بس هذا هو شكله النهائي المضبوط. وهاي الصفحه. عاشت ايدك ضياء. مغامرة اليوم راح اخذكم بيها وياي ساحة التفسيخ. عندي سيارة حاولت بشتى الطرق انه اني القى لها مراية جانبية بس ما دا القى، واللي لقيتها كانت بغير ولاية وكلش غالية، فقررت ان انا اروح افسخ من ساحة التفسيخ القطعة اللي اريدها وارجع. فخليكم وياي بمغامرة اليوم وخلينا نشوف شو يصير ويانا. هي هاي السيارة اللي اريد اجيب لها المراية الجانبية، تشوفوها موجودة، تويوتا كامري. الشيء اللي خلى هاي السيارة صعب اني نلاقي لها مراية جانبية مع انه هي سيارة كلش منتشرة هنا بامريكا، انه بيها نوعين هاي الكاميرا، اكو نوع انصنع بامريكا ونوع انصنع باليابان. هاي السيارة مالتي مصنوعة باليابان ومستورديها لهنا. منين تعرف من الفين نمبر مالتها اللي يكون موجود هنا على الجام هاي الامامية او يكون موجود بصفحة الباب. السيارات اليابانية يبدأ الفين نمبر مالتها جي تي، جاي اعتقد وبدون فتاوي انه هي جابان، انما السيارات الامريكيه يبدي الفين مالتها برقم مثلا 4 5 6. هذا اللي اني اكتشفته. فلقيت سياره صناعه اليابان بالتفسيخ. زين شنو الفرق؟ الفرق انه الفيش تكون مختلفه. يعني هاي الفيشه اللي هنا مال الصناعه اليابانيه، ما ادري اذا مبينه بالكاميرا، هاي اللي تشوفوها تكون مختلفه عن الصناعه الامريكيه. هذا كل الفرق، ما اختلافات يعني كلش بسيطة همنا بالفيش الداخلية. فاليوم راح اروح واجيب هاي المراية ان شاء الله اذا لقيتها، حتى نرجع نصبغها ونركبها ونكملها للسيارة. عندي هاي العدة 300 قطعة. لاخذ ذرنفيس مربع، لاخذ ذرنفيس عدل، ما تدري ايش نحتاج، وخليني اشوف الراجز وين. اخذت هاي الغراض، راجز 10، سبان 10 وسبان 12، درنفيسين عدل ومربع. لان ما تدري مثلا ممكن تكون القطعه مفتوحه على النص، راح تحتاج تفتح برغي، هواي شغلات ممكن تصير. هسه خليه ناخذ البورش نشغلها نسمع صوتها وبعدين ننطلق. حطت العدة هنا، الامور طيبة وهسه جاهزين للانطلاق. وصلت هسه للساحة مال التفسيخ اللي تشوفونها كلها سيارات، تقدر تاخذ منها القطعة اللي تريدها. اعطتني ورقة السيارة اللي انا اريدها بلاين رقم 22. طبعا هذا كل لاين هنا مترقم، مثلا هذا لاين 1، هذا اللي على اليسار 1 وراه 2 وراه 3 وراه 4، هيك حتى يكون اكو نظام وتعرف وين السيارة اللي تريد. هاني تشيكت السيارة اللي اريدها موجودة من خلال الويب سايت مالتهم، وهسه جيت حتى دا ادور عليها وافسخ من القطع اللي اريدها. هيات السيارة اللي اريدها لقيتها. لا ماخوذة المراية مالتها، شلون حظ، حرامات. طبعا هذا ما اعرف يا يوم، اعتقد اسبوع من اول تصوير، من اول الجنك يارد اللي رحت له. ويا اليوم الشباب احمد وابو عابد جايين نفك المرايه مال الكاميرا. طبعا احنا مو كلنا جايين، ما يحتاجوا دقيقتين تنفك، بس كلنا جينا على الواهس. مكان اللي انا بهذا التفسيخ يبعد تقريبا هيك ساعه الا من يم بيتي، فمشوار بعيد. جيت انا اليوم
لان ما لقيت مرايه مثل ما شفتوا بالتفصيخ اللي رحت له، فراح افك هاي المرايه وراح نوديها نصبغها بعدين نركبها على الكاميرا. خليكم وياي بمغامره اليوم حتى تشوفون همينه شنو السياره الثانيه اللي موجوده عندي بالتصليح، دا يبدلوا لها محرك حتى نروح نشوفهم ايش دا يسوون، وين وصلوا وشو وقت راح يخلصون. خليكم وياي. بعد ما تاكدت من الفين نمبر انه هاي السياره مصنوعه باليابان، جي تي معناها جابانيز سياره. هسه راح افك المرايه، طبعا كلش بتسهل القضيه، هم اصلا فاكين القاده. اي تي امريكان يعني؟ مش عارف، لا مش اي تي، اي تي يعني من عندك هاي الاي تي. جي تي كذا، جي تي جابانيز، اي تي يعني جي تي مش عارف. مش طبيعي. فراح افك البراغي راسا، ناخذ المرايه الحمد لله شكرا تسهلت. هاي نفس المرايه كنت اشتريها لقيتها على الانترنت ب 100 دولار. هنا تاخذها ب 20 ب 25. فرق بين هاي والثانيه اللي هي الامريكان ميد، يصير شكل هذا البلاج مختلف، يصير مربع، هذا يصير هيك جابانيز ميد. هاي السياره ايش؟ ابو عبد هنا يكذب، عنده رانج روفر يقول اعطوني بها 5.5. والله ما حد اعطاك اكثر. جايب سياره كورولا 2012. طيب خايف عليك لا والله حلوه. شنو 5000 دولار؟ 500 و200؟ لا والله بوري صار. المهم جبنا هالمرايه ركبناها. طبعا انا اقترحت اقتراح بس ما حد ايدني، قلت بدل ما اروح اصبغها اجيب مرايه سوداء اركبها هناك واريح راسي، بس هم قالوا لي لا اصبغها ابيض احسن تصير. يعني الله يرضى انت قاعد تصبغ هاي ب 10 دولارات، خربت المحرك 600 دولار. والله مال الشركه هاك ويا حيوان تفكر. مثل ما شفتوا البارحه صبغناها، حاولنا نصبغها، خربت انا شويه من الصبغ بس بالاخير كملناها للمرايه. هسه راح اجي اركبها، خلينا نشوف شلون تقعد على السياره. طبعا اكو شغله انا قلت البارحه صح، ولكن هذا تصوير الفيديو يعني الاسبوع اللي ماضي. انا كنت مسافر وتوني رجعت من السفر، هم لقيت الشباب مخلصين لي هاي التورس اللي شوفتكم اياه، يعني الله يعطيهم الصحه والعافيه، سووا لي على السريع. خلينا نشغلها. بسم الله الرحمن الرحيم. نقرة سلف ما شاء الله، المحرك اللي جبناه كله مضبوط، ما طلع خلل، ما طلع بمشكلة بالسيارة، فالواحد نفسيته ترتاح. هسه خلينا نطفيها ونروح نركب المراية مال الكاميرا. هذا صار شكل المراية النهائي. طبعا هي لان السيارة قديمة نوعا ما، موديل 2005، فالواحد انه اذا شغلة تناسب وشكلها حلو يعني وشكلها مقبول، مو الا يكون شكلها حلو 100%، يسويه مثل ما سويت انا. معفتها سوداء، صبغتها ضبطتها يعني نعمتها، طلعت شيء على شيء حلوه. ولكن اكو شغلات الواحد ما يقدر يعني مثل ما نقول يسوي شغل على الماشي بها. مثلا البريكات، من جبت السياره البريكات مالتها كانت منتهيه، انا ما اقدر اعوف البريكات مثل ما هي القديمه اللي بيها واروح ابيع السياره واعرضها على البيع، لا مثل ما تشوفون بدلت البريكات، حطيت بريكات جديده. التايرات اهم شيء الواحد يتشيك عليه، تشيك على التايرات ما بيها شيء. عوامل السلامه، الجامه ما مكسوره، هاي من النقاط المهمه. هاي الواحد فعلا يسويها بشكل مضبوط وشكل سليم 100%، لان هاي ارواح ناس. انما مرايه وصبغ على سياره قديمه، فيعني الواحد اذا قدر يسويها بطريقه مناسبه يسويها. عندي هذا الكوشن مشقوق، فراح اروح اخذه الدوشمشي يسوي لي الكوشن حتى نشوف شلون هم راح يطلع شكله النهائي. رحنا ذبينا الكاميري، بدي يكمل الكرسي، وهسه اجينا ناكل اكل تايلندي. شوفوا الجمال، يا سلام. هاي شو محشي؟ هاي محشي دجاج ويا جارليك ويا بصل بالصوص. عافيه. كيف قويه. وصل الاكل. انا جبت نودلز مالته وليه صار المعكرونه التايلنديه. ابو عبد جاب كاري وسيف جاب كاري. هسه راح نضرب. خلصنا اكل وهسه جينا نشيك على السياره. هو شالع على الكرسي مثل ما تشوفون ودا يشتغل بيه جوا قاعد. خلينا نطب نشوف الشغل مالتها. السياره مالته كلش حلوه يعني كلاسيكيه وكشف، وهو مضبط مالتها السيتات مسويها برتقالي ويا السياره. هاي اميجو كومو ستاس سي ابلا اسبانيول a little bit. قاعد يسوي بالكرسي. طبعا رادت تصير لي مصيبه بس الله ستر يعني من فوق ستر. اي والله كان اليوم ماكو ابو عبادي اليوم. كنت انا اخذت محلك يا الله نفسي ورثني. شوفوا البنزين على السياره البارحه طبعا اخذتها طالع افتر بيها وانا ما ادري بيها ليك مال بنزين. باع البنزين
بابا بعدين قلت البنزين يعني الله ستر واجد ما اخذها ذاك مسميها كبس مو طبيعي للسياره. باع البنزين حط ايدك بينه ما يحتاج ايدي صارت كلها ريحه بنزين. يعني الله سترني البارحه بس خابرت عاد اليوم الفطر قال لي راح اجي يسوي لي اياها يم البيت ما ما يصير اتحرك بيها. لا وانا البارحه افطر بيها اكثر من ساعه وكبس وما اعرف شنو. الحمد لله والشكر يعني بصراحه الله من فوق سترني. اجى الفريق التقني المكون من احمد وضياء. ضياء شنو هذا؟ ردت تصير بروستد يعني احنا بدنا نسوي لك محاولة بدنا ننزل كرشك ما ضبط. شنو فيك بس مضبوطة. شدينا قفيص وما ندي نقط البنزين بعده مثل ما هو، فريد نشوف شنو المشكلة. طبعا وصلنا لنهاية فلوق اليوم، اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واذا عجبكم فيديو اليوم دوسوا لايك وسووا سبسكرايب اذا ما مسوين وشير، وانتظروني بالفيديو الجاي.